المغرب وفي سامبروز حصريا سامسونج وابل مربع على التليفونات. هذا ما تلقاش هادي في المغرب، متاكدين من السلعة ديالنا بالحجة والدليل والبرهان. ها هما خلاهم يبقبقوا. ها هي S23 FE، ها هي سيري شعوبي dédicace ولاد المدينه، مريب على التليفونات كاينه في سامبروز. هات خلاهم يبقبقوا. اجي معايا خويا امين. شوف هذه المقدمه، باقي العرض والخاتمه. بياسات ديالنا اللي حنا هما، ها انت ال 14 normal، تبارك الله هادشي هاوجي عندنا. شو الكركاع بشحال هادشي؟ ما كاينش 4000، 3900، 3500. تاخذ 14 normal، باتريات 84، 85، 86، officiel مليار في المية. بشحال؟ 3500. ال garantie داكشي اللي بغيتي. شوف رحنا في المية غنرجعوا لها دابا. المهم بياسه officielle بتخراج العينين، اللوينات كاينين، لي ال batterie طالعين، كاين العدد وال officiel وال garantie، تيرتاح الضمير ديالك. بلاصة ما تاخذ 13 زيد 200 درهم تاخذ 14 حقيقية في سامروزا. واحسن تليفون تاخذ ب 2600، ما كاينش 3000، 2600 تاخذ S23 FE dynamique AMOLED، فيها تشوف الكاميرا، الاس، المتانه، الجماليه، داكشي اللي كتمنى في التليفون. بحال عندك تليفون غالي ديال 6000 درهم، اللوينات كاينين والثمن 2600، مضاد للماء، ما كاينش recyclage. شوف احسن العروض في سامبروزا. اجي نرجعوا خويا البيس ديالنا، ها هما، ها انت، هاي الشيخ الدليل والحجة والبرهان. هادشي راه ما تشوفوش شي محل، هاي الاولى، وما تشوفش شي محل كيعوم سامسونج وابل، دا طاقيهم لينا ولاو مدبرين علينا في شي لعيبة. ها انت بياسه officielle، كانت مغشوشه تدخل لها الكاميرا ولا شي لعيبة طفى بياسه. ها انت هاي الثانية تا هي. المهم هادشي كنديروه لصحاب الانتقادات. تا ولينا دابا واحد مع client، ولينا واحد ماشي page اخرين اصاحبي كيقول لك هادشي راه ما كاينش. المهم جي معايا خويا امين. والناس اللي باغيين تليفون 1200 حتى هما ما كنساوهمش، جميع الاذواق كنرضيهم. بغيتو كلشي تلاح في الماء ما عنديش مشكل، تكون مقاومة للماء حنا معاكم. شنو هي هادي؟ شوف تبارك الله l'affichage تخلعات، تبارك الله l'affichage كي دايرة، شوف ال processeur كي داير، تاخذ Dimensity 7020 256 8 جيجا حقيقية، عاد تزيد لها 8 ولا شو حتى شحال بغيتي تزيد. 5000 في ال batterie، Dolby Atmos، شوف 5000 في ال batterie ناضيه، الكاميرا داكشي اللي كتمنى في التليفون. بشحال؟ موتورولا G54 5G، فيها ال eSIM وفيها ال NFC و 5G، 1200 درهم. كاين العدد. احسن تليفون تاخذ ب 1200 خاصة في هذه الفترة، كتلقى حتى واش عازوره فيهم 64 باغيين يبيعوهم 1300 درهم. وهذا التليفون اللي واعر بزاف، انت تبارك الله جمال S22، شوف تبارك الله مقال لا détail، يا دير شي بغيتي نخشيو في الماء ما عندناش مشكل. ها انت Snapdragon génération 1 256 8 جيجا في la RAM، S22 احسن تليفون تاخذ ب 2200. اييه جامع كلشي، الكاميرا جامع l'affichage جامع جمالية الشدة، شوف هربان ديال بصح. جيب معاك 2200 ما تخممش بزاف، غتاخذ الابيض الكحل ال rose 2200 256 8 grade A plus. ها انت النقا 10 على 10 وما كاينش recyclage، الضمان شوف ضمان قولا وفعلا، ديروا معاك داكشي اللي بغيتي دير انت نديروه معاك. هادشي اللي كاين. S23 تبارك الله Snapdragon génération 2 256 8 5G، كاميرا هربانه، تليفون ديال 3000 4000 درهم يتقارنوا معاه ما شوف ما يسوى والو. علاش؟ حيت سامسونج officiel dynamique AMOLED فاتي ال eSIM ناضيه. بشحال؟ S23 5G 3000 درهم، احسن اختيار. علاش؟ تاخذ تليفون عملي، processeur واعر، الكاميرا كلشي ناضي. وهادو راه عندنا شي liquidation في S24، غتاخذ التليفون في Snapdragon génération 3 ب 3400 officiel خدام ناضي، ما كاين لا خيال لا نقطة لا هرسل والو، هاد الثمن راه كيخلع. المهم 3400 عندنا شي قطع قليل. S20 انت 8 Elite بحال تاخذ في سامبروزا 4400، 8 Elite راه كتلقاها في تليفون ديال 9000 10000 درهم officiel 256 12 جيجا في la RAM. S25 deux cartes SIM ناضي بشحال؟ ب 4400. 23 Ultra، شو السلعة تبارك الله اللي عندنا كي دايرة. بغيتي دابا بحال دابا البياسه، شوف les détails تبارك الله، شوف مراية وجهك تشوفوا فيها. S23 Ultra 256 12 Snapdragon génération 2 officiel بشحال؟ ب 5000 درهم. بغيتي قل راه كيكونوا عندنا بياسات، المهم كملوا الحصيلة راه كاين واحد بياسات ب 4400 درهم. قبل ما نرجعوا الايفون، بغيتي شي حاجة jamais activée، هذه راه كنبيعوا بها بلا من 2900 غتاخذ 14 T 256 12 officiel. انت تشاكي عاد يجي عندنا بشحال؟ 2900. عمر خدمات cycle zéro. Note 13 Pro 5G حتى هي cycle zéro jamais activée، بقاو فيها شي قطع قلال محدودين. احسن تليفون تاخذو 1100 درهم من سوني، شركة عملاقة. ال AMOLED Snapdragon 695 120 جيجا، فيها 5000 في ال batterie. شوف، فيها NFC، فيها داكشي اللي كتمنى في التليفون، 1100 درهم. قطع مختلفة كاين عندنا، بحال دابا هاد ال Reno 13 Pro فيها 512 12 officiel ناضيه، بشحال؟ 3700. Optical Zoom 120 فيها 5080 في batterie، واعر بزاف. المهم الناس ديال Oppo، الغوابر كاينه البياسه نديرو لها 6500 اليوم. ال Mate 70 Pro Plus 1 تيرابايت 16 جيجا في la RAM، قيه officiel، 6500. ال Black Shark 4 Pro كاين جوج قطع، 1800 درهم بياسه، ناضي، فيها Snapdragon 880، 144 هرتز. كاين هاد pièce deux cartes SIM نقيه، deux cartes SIM stéréo، S24 دايرة 3500، هادي 2100 درهم. S23 FE 128 8، كاينه قطعه وحده فيها. كاين هادي 1800 درهم، Snapdragon génération 128 8، deux cartes SIM. والناس اللي باغي شي حاجة 1 تيرابايت، انت شوف تبارك الله السلعه، زومي على السي او، شوف سلعه جديدة جديدة 100%، 1024 جيجا. تليفون تبارك الله يضرب معاك الحياة ديالك، 12 جيجا في la RAM officiel، ثمن ناضي 7400. عندي جوج قطع فيه باقي جداد. Z Flip 6 جديده، 512، فيها Snapdragon génération 3، جديده، كتبقى ب 4700. الناس اللي باغيين شي حاجة في les tablettes راه كاينين. هذه 1100، Tab Active 3، 64 4، فيها carte SIM، Wi-Fi، داكشي اللي كتمنى في التليفون، l'affichage ديالها واعره، Android 13. المهم ناضيه، شي حاجة اللي بغيتي لوليداتك type C، بشحال؟ ب 1100 درهم، فيها ال NFC. جديد راه عندنا احسن اختيارات. ها انت 3500 غتاخذ Honor 400، 3500، فيها 512 officiel، ثمن حصري وحقيقي. كاين تقريبا واحد خمسة القطع توفروا. احسن تليفون، علاش؟ فيه ال batterie ناضي، الخدمة ديال هواوي وتخدمها ب Honor وفيها Play Store. المهم تليفون واعر تبارك الله، احسن اختيار. Poco X 8 Pro توفر في اللوينات كاملين، 3900. هذه راه الثمن ديال المستعمل، كنبيعو جديدة فيها تا شي قطع. Note 14 Pro 5G فيها Dimensity 7400 Ultra، ما تلقاش في التليفون ديال اللي خرجوا دابا. 286 8، 2500 درهم. المهم اثمنه حصريه، و l'affaire في ال iPhone كتستمر في سيمبروزا. غتاخذ 14، ها انت، Pro Max officiel، باتريه الثمانينات، الثمن ديال الطريز، ما عنديش فيهم بزاف، شي ست القطع، 4900. غتاخذ بياسه حقيقية بحال هذه 14 Pro Max. بلاصة اخرى كاين اللي كيبيع حتى 6000 درهم، هاي في سامبروزا بال garantie ديالها باحسن ثمن. ال 14 راه وريناكم الحقيقة في دقيقه. ها انت بياسه تبارك الله تشهق، 3500 غتاخذها officiel مليار في المية. هنا كاين شي بياسات همزات، هما جوج بياسات. بحال دابا هادو جوج بياسات غنبيعهم 4400. ها انت فيها هادي واحد الحريده نقي نقي، ما كاين لا خيال لا ضرب لا حتى شي لعيب، officiel. ها processeur Snapdragon génération 2. ها انت شنو نلقى بشحال؟ هاي 4400 ماشي 86. كاين هادي حتى هي فيها واحد الحريده خفيفة هنا. المهم حنا كان الثمن ديال 22 Ultra تاخذ دير la pochette والظهر كيدير 100 درهم، ما نبدلوش حنايا، هادشي اللي كاين. المهم 23 Ultra جوج قطع فقط 4400. ها انت كل وحده والنمره ديالها، اللي شاف شي حاجة سكريني ولا يجي المحل. الوحوش احسن ثمن في المغرب. شوف تبارك الله بياسه كي دايرة. كاين عندنا 256 12، 512 12، غتاخذ بياسات تبارك الله ناضيين. شوف تبارك الله اللوينات اللي شهيتي، كاين titanium naturel، titanium black، الصفراء. بشحال؟ 6400. غتاخذ بياسه حقيقية officiel مليار في المية، ال garantie راه تقول انت بركه. ال 25 Ultra هادشي عندنا باحسن ثمن، بعنا فيها الحمد لله، باقي فيها شي قطاع. شوف 256 12 ب 7600، كاين اللي كيبيعها ب 9000 والصرف. ها هي في سامبروزا، احسن تليفون تاخذو ب 7600، ما تفكرش بزاف. كيتقارن مع التليفون 16 Pro Max وداكشي، والخدمة عمليه. علاش؟ واش اليش processeur فتاك داوي على راسو، داكشي الاخر، ال wireless، ال batterie، داكشي راه موجود. المهم اثمنه حصريه، اللهم بارك. نرجعوا دابا البياسات ديالنا نشوفوهم واش باقيين خدامين. ها انت الحصري والحقيقي في سامبروزا. ها انت اول مرة في المغرب غتشوف واحد مول تليفونات لاح بياسه في الماء من ال iPhone وفي سامسونج، بلا مونتاج بلا دعايات بلا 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 بزاف. المهم اثمنه حصريه، اللهم بارك. اللي بغى شي حاجة مرحبا به، عندنا عروض حقيقية وحصريه. رغم بنادم كيديروا لنا شوية تخوفيش، تزنزين ديال الدبان، راه ما كيدير والو، هادشي اللي كاين. مرحبا بكم.